موقعه الريادي في قطاع صناعة السيارات. فبفضل رؤية صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، أصبحت المملكة رائدة على المستوى القاري وقاعدة عالمية لصناعة السيارات. نديروا سياره اللي كتعطي سيكوريتي وفيابيليتي، هي الاولى. عاد طلعنا لا كاليتي ديالها. اليوم هاد السياره السعر ديالها ما بين 165 ألف درهم، هي 16 مليون ونص، و 19 مليون 19 مليون ونص، على حسب لي زوبسيون اللي غادي ديروا. عندها فيها جوج موتوريزاسيون، جوج ديال المحركات، واحد فيه 3 سيلندر اللي عنده الكونسوماسيون ديالو ضعيفه 5.2، وهو موتور فرنسي بي اس ا، الانتاج ديالو ممتاز. والموتور اللي حنا كنعتبروه موتور مغربي اللي هو مصمم هنا في المغرب، اللي فيه 5 ديال لي سيلندر و115 الخيل. إلي 3 بورت، إلي عنده الكار بلاي اللي كيخلي الواحد يستعمل ديك لي زوبسيون كامل اللي عنده في التليفون ديالو. إلي كابريولي، مع انت دابا يمكن لك تستعملو اثنين حتى لحد، تخدم به وتخرج مع صحابك وتخرج عائلتك لو ويكاند. عنده واحد لو فوليوم تبارك الله ديال الكوفر كبير، عنده لا بونكيت كي غاباتابل، دونك كنوصلوا اكثر من 350 لتر ديال الحجم ديال الكاباسيتي. وان شاء الله فاش غنبداو لا برودكسيون شهر جوان، الشهر الجاي، كنتسناو غير نتوصلوا بلي كوموند اللي عملنا ديال قطاع الغيار، واصلين ان شاء الله هذا الشهر، ونبداو المنتوج الشهر الجاي، ونبداو نفرقوا على السوق المغربي ان شاء الله، نبداو به هو الاول. كنبغي نقول لكم انني فخور الحمد لله، لان من بين الناس اللي ساهموا واللي كيساهموا كل نهار في انجاح هذا المشروع الوطني. بالنسبه لنا حسنا هذا مشروع وطني اللي الحمد لله كل شيء المغاربه كيترقبوه. اول حاجه نبغي نشير لها هو ان الحمد لله هذا المشروع مبني على شباب مغاربه، اول حاجه. ثاني حاجه هو ان المويان داج ديالهم ما كيفوتش 35 سنه، وعندهم من الكفاءه اللي غتخلينا هذا المشروع ان شاء الله يكون في المستوى وحسن الظن ديال المغاربه كاملين. حنا كنحاولوا ان نحترموا جميع المعايير والضوابط اللي كتلتزم بها اي شركه في صناعه السيارات، وكاع الفئات ديالنا او كاع لي دومين عندنا. دونك كنبداو من لا كونسيبسيون، كنمشيو للديفلوبمون، لو ريشيرش ديفلوبمون، وكنمشيو للمراحل ديال الانتاج من الفراء، من الطولغي، البانتيغ، المونتاج. بلا ما نساو كاين المشروع، كاين الدومين ديال اللوجيستيك او السورسين اللي تا هو كاين فيه كفاءات من خيره الشباب المغاربه اللي خدامين معنا في هذا المشروع. الحمد لله حنا كنسهروا ليل ونهار، خدمنا ليل ونهار باش المنتوج يكون عند حسن الظن، وباننا نعطيو